بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد المصري من قناة وموقع وتطبيق سؤال وجواب للمعلومات والسيارات. عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. في فيديو النهاردة هنتكلم عن أهم 7 حاجات لازم تعرفهم وتاخد بالك منهم كويس وأنت رايح تشتري موبايل جديد لأول مرة. قبل ما تختار موبايل جديد خصوصا الموبايلات الذكية سواء أندرويد أو iOS، فلازم الأول تحدد أولوياتك، لأن الموبايل دلوقتي ما بقاش مجرد أداة بنعمل بيها مكالمات وبنستقبل بيها رسائل وخلاص، لكنه أصبح عبارة عن جهاز كمبيوتر صغير شايله في جيبك وبيسمح ليك بأداء كل المهام المختلفة على مدار يومك، ونتيجة لكده فصعب جدا انك تعرف الموبايل المناسب ليك. والنقطة المهمة دلوقتي هي تحديد طريقة استخدامك للموبايل اللي انت عايز تشتريه. يعني على سبيل المثال لو انت محتاج موبايل علشان الاتصال وارسال الرسائل النصية واستخدام منصات التواصل الاجتماعي وبس، ففي الحالة دي انت مش محتاج كميزانية اكتر من $200 بس تقريبا. ولكن لو انت من هواة ومحب الالعاب فمن الافضل ليك انك تدور على الموبايلات الذكية اللي سعرها بيكون ما بين 400 ل $500. ولكن لو انت بقى من الناس اللي عايزه الافضل من حيث التصميم والاداء والمميزات وكده، فانت في الحالة دي هتصرف اكتر من $500 وانت طالع. دلوقتي يلا بينا نتكلم عن اهم 7 حاجات لازم تاخد بالك منهم كويس جدا وانت بتشتري موبايل جديد ان شاء الله. يلا بينا. أول حاجة لازم تاخد بالك منها واللي هو نظام التشغيل. في كتير جدا من الشركات المصنعة للموبايلات الذكية مش بتهتم أصلا بتوفير التحديثات اللازمة لنظام التشغيل في موبايلاتها بشكل سريع ودايم، وده طبعا عيب كبير جدا، وده لأن الإصدارات الجديدة في العادة بتضم وبتجمع تحسينات وأمان ومميزات قوية جدا بتفيدك وبتفيد أمان موبايلك في النهاية. وعلشان كده لازم قبل ما تشتري موبايل جديد لازم تعرف هل الشركة المصنعة للموبايل ده تهتم بتوفير التحديثات اللازمة لنظام التشغيل بشكل سريع لموبايلاتها ولا لا. يعني كمثال احدث اصدار متاح حاليا من انظمه تشغيل الاندرويد هو اندرويد 10 وبعده اندرويد 11 اللي اتكلمنا عنه قبل كده، تقدر تشوفه في الاي اللي ظاهره قدام حضرتك دلوقتي في الفيديو ده. ولكن للاسف مش كل الهواتف اللي تم اصدارها في عام 2019 بتدعم العمل باندرويد 10 او 11، ولذلك انا بنصحك ما تشتريش اي موبايل بيشتغل بنظام اندرويد قديم. حاول دايما تدور على موبايل بيشتغل بنظام تشغيل على الاقل لو اندرويد يكون بيبدا من اندرويد 9، ولو كان بيدعم الترقية والتحديث علشان يجيله إصدار أحدث من أندرويد فده طبعا أحسن بكتير ليك في النهاية كمستخدم لأنظمة الأندرويد بالتحديد. تاني حاجة لازم تاخد بالك منها واللي هي تصميم الموبايل والوظائف اللي هيقوم بيها. لما بتختار موبايل جديد لازم تعرف إن الذوق الشخصي يعتبر نقطة قرار أساسية ورئيسية سواء بقى من حيث المظهر الخارجي أو حتى المواصفات. ولكن من الأمور اللي لازم نعترف بيها إن مع كل شهر بيمر ومع تتابع إصدارات أحدث وإطلاق الموبايلات الجديدة اللي بنشوفها، الموبايلات الذكية الحديثة بتشبه بعضها بشكل كبير جدا لأبعد ما يكون. وكمان أصبحت الخيارات المتاحة قدامنا متأثرة جدا بتوجهات السوق والتحديثات الدايمة، وبالتالي لازم تاخد في اعتبارك إن التصميم بيأثر على وجود بعض الوظائف في الموبايل. يعني على سبيل المثال تلاقي موبايل بتصميم معدني أنيق وجميل جدا وعصري، لكن من الجانب التاني بيمنعك من استخدام بعض المميزات زي مثلا زيادة مساحة التخزين الداخلية عن طريق بطاقات المايكرو SD، أو إنه مثلا مش بيدعم مدخل السماعات التقليدي المعروف اللي هو 3.5 مللي. ولذلك قبل ما تشتري موبايل جديد لازم تتأكد من جودة الموبايل وإنه بيضم العناصر المهمة والأساسية بالنسبة لاستخدامك علشان تتأكد إنك هتكون قادر تستخدمه بالطريقة المناسبة ليك في النهاية. ثالث حاجة لازم تاخد بالك منها واللي هي حجم الشاشة ونوعها. فحجم الشاشة في النهاية بيتوقف على كيفية استخدامك للموبايل. يعني لو أنت من هواة ومحبي التصوير ومشاهدة الفيديوهات أو من هواة الألعاب فلازم على الأقل تستخدم موبايل تكون مساحة شاشته مش بتقل عن 5.7 بوصة. وبالنسبة للناس اللي بتستخدم الموبايلات الذكية بشكل أساسي علشان تطبيق واتساب أو لتصفح مواقع التواصل الاجتماعي فالشاشة الصغيرة هتكون أكتر من كافية لاستخدامك. أما بالنسبة بقى لنوع الشاشة ففي نوعين رئيسيين وأساسيين للموبايلات واللي هما ال LCD والسوبر أموليد، والفرق الرئيسي بين الاتنين دول بيكمن في عملية إسقاط الضوء. من الناحية النظرية شاشة ال LCD بتميل إلى إنها تكون أكتر إشراق ووضوح وبتعرض المحتوى بشكل افضل لما بتكون تحت مثلا اشعه الشمس المباشره، ولكن شاشات السوبر اموليد توفر تباين اكتر حده ووضوح والوان اكتر تشبع. في الممارسه العمليه ومع مرور الوقت ووصول التقنيات الجديده فالفرق اصبح اقل وضوح بين الاثنين، ومع ذلك تكاد تكون الفول اتش دي او الفول اتش دي بلس او الكيو اتش دي بالنسبه للصور مفيش فيها اي مشاكل نهائيه. رابع حاجه لازم تاخد بالك منها واللي هي المعالج وذاكره الوصول العشوائي او اللي هي الرام. فالمعالج طبعا
طبعا هو محور الجهاز اللي بيعتمد عليه الاداء العام للموبايل، وفي بعض الاحيان بتكون قدرة المعالج هي اللي بتحد وبتقلل من تحديثات نظام التشغيل. وبصفة عامة تعتبر معالجات كوالكوم الجديدة ومعالجات ميديا تك خيارات مناسبة جدا، وفي نفس الوقت شركة هواوي اثبتت من خلال معالج كيرن انها قادرة على تقديم اداء جيد جدا لكل مستخدم. من الحاجات المهمة برضو اللي لازم نعرفها ان علشان المعالج يقدم لك افضل اداء، فحجم ذاكرة الوصول العشوائي او اللي هي الرامات امر مهم جدا جدا، والمعالج طبعا مهم، ولكن لازم ناخد في اعتبارنا المواصفات التقنية ككل للموبايل كله واحنا بنشتريه. خامس حاجة لازم تاخد بالك منها واللي هي مساحة التخزين الداخلية للموبايل. لما حضرتك بتختار موبايل جديد لازم تتأكد من حجم ومساحة التخزين الداخلية، وما تكتفيش باللي مكتوب على علبة الموبايل وبس، ولكن لازم تشوف ايه هو حجم المساحة اللي التطبيقات اللي تم تثبيتها بشكل سابق على الموبايل واخداه. وفي الوقت نفسه قبل ما تختار موبايل او ماركة معينة بسعة تخزين داخلية بتوصل ل 128 جيجا بايت او 256 جيجا بايت، فلازم تفكر في اللي انت هتستخدمه فعليا من المساحة دي، وتسأل نفسك سؤال واللي هو هل انا هستخدم الموبايل الذكي اللي انا هشتريه ده لحفظ الافلام والموسيقى والملفات والتطبيقات الكبيرة ولا لا؟ ولو كان جوابك لا، فانت في الحالة دي هتناسبك مساحة تخزينية 64 جيجا بايت، وهتبقى زايدة وفايدة كمان، غير انك اصلا هتقدر تستفيد من الخدمات السحابية علشان توفر لك مساحة على الموبايل مع قدرتك على حفظ ملفاتك بشكل دايم. بس طبعا الخدمات السحابية علشان تستخدمها لازم على الاقل تكون متصل بالانترنت، وخدها كده يا صاحبي كقاعدة عامة وثابتة لكل الموبايلات الذكية الموجودة في السوق كنصيحة، انك لما تختار موبايل جديد يكون على الاقل ما يقلش عن 4 جيجا بايت لذاكرة الوصول العشوائي واللي هي الرامات، و4 جيجا بايت لذاكرة التخزين الداخلية وحفظ الملفات. سادس حاجة لازم تاخد بالك منها واللي هي جودة الكاميرا. كل الشركات المصنعة للموبايلات الذكية بدأت تهتم بشكل كبير جدا بجودة الكاميرات والمميزات المرتبطة بيها في الفترة الأخيرة، وده طبعا شيء مهم جدا لكل المستخدمين، لأن مع تعدد العدسات وزيادة الدقة ودعم التركيز التلقائي والتثبيت البصري والأوضاع اليدوية والمؤثرات الخاصة، فأصبحت الموبايلات الذكية أشبه ما يكون بالكاميرات الرقمية الحديثة. ولكن لازم تحط في اعتبارك إن الموضوع كله مش بيعتمد على دقة عدسة الكاميرا وإن 48 ميجا بكسل أفضل من 10 ميجا بكسل، لكن المهم هنا هو حصولك على نوع المستشعر المدمج وجودة العدسة وفتحتها. وكمان مش هتتكلف حاجة لما تدخل على متجر التطبيقات وتنزل تطبيق للكاميرا وتشغل من خلاله الكاميرا، وتتأكد بنفسك من سطوع اللقطات والمميزات أو الميزات بنفسك من خلال أي تطبيق احترافي لتشغيل الكاميرات. سابع وآخر حاجة اللي لازم تاخد بالك منها اللي هي عمر البطارية. عمر البطارية يعتبر من أهم المميزات اللي لازم تاخد بالك منها لما تختار موبايل ذكي جديد، ومرة تانية وبأكد عليها ما تتخدعش بحجم وسعة البطارية، ده لأنه لوحده مش معناه عمر بطارية أطول، لأن في كتير جدا من العوامل والأمور اللي بتلعب دور مهم ومختلف ولازم تعرفها، زي مثلا إنك لازم تاخد بالك من إن الشاشات اللي دقتها عالية بتستهلك كتير جدا من الطاقة، في حين برضو إن أحدث المعالجات حاليا بتهتم بتحسين عمر البطارية. وفي كمان معدل تحديث الشاشة اللي بيأثر برضو على عمر البطارية، وهل بيدعم الموبايل تقنية الشحن السريع اللي هو الفاست تشارج ولا لا. حاليا بطبيعة الحال هنلاحظ إن سعة وحجم البطارية ال 4000 ملي أمبير تعتبر الاختيار المناسب، وكله بيرجع برضو لحسب احتياجك واستخدامك اللي بيحكمك في النهاية. فده كان موضوعنا عن أهم 7 حاجات لازم تعرفهم وتحطهم في حساباتك وتاخد بالك منهم كويس جدا وانت رايح تشتري موبايل جديد لأول مرة. فأتمنى تكونوا استفدتوا معايا إن شاء الله. في النهاية طبعا مش هأكد عليك لو لسه جديد معانا في القناة ما تنساش تضغط على زر سبسكرايب اشتراك في القناة ولايك وشير وتفعيل الكل من جرس التنبيهات علشان يوصلك كل جديد. شرفني كمان باشتراكك في قناتنا التانية سؤال وجواب قصص وحكايات علشان تستمتع بكل جديد ينزل فيها إن شاء الله. تقدر كمان تزور موضوع الفيديو ده على موقعنا الإلكتروني من خلال الرابط اللي هسيبهولك في الوصف تحت الفيديو، وكمان في أول تعليق مثبت تحت الفيديو ده بإذن الله. استنونا في فيديوهات تانية كتير إن شاء الله. تحياتي لحضراتكم، وفي النهاية كالعادة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.